يا الله اخوان، شوفوا هاي المصيبة، شوفوا هاي تريد تسوي افلام اباحية عراقية. وانا اعتذر طبعا، بس لازم تشوفون. اعتذر عن الكلام اللي راح تحكيه ووراها نسولف. انا بدي اوصلهم صوره حلوة عن العراق، صوره حلوة عن الشرق الاوسط، انه احنا عندنا نسوان حلوات، عندنا رغبة جنسية ومحترمين حالنا ومحترمين رغبتنا الجنسيه، ونقدر نطلع افلام اباحي وفن اباحي يرتقي العالمين، نبهرهم، اريد نبهرهم، هذا حلمي. طبعا انا قطعت من المقطع لان الكلام صعب، صعب ينشر. الله يشهد اخوان، لازم نوقف وقفة رجل واحد، وقفة مسلمين واحدة، لان هذا ضد الاسلام يا اخوان. هاي مؤامرة كبيرة يا اخوان. اليهود ما قدروا يطبعون بالعراق وما قدروا يسوون مال المثليين، شوف ايش قاموا يسوون. هاي الطالبة تريد تسوي افلام اباحية باسم العراقيات والعراقيين. فيا اخوان، لازم كل احنا نطالب باعتقال هاي فورا، واعتقال كل واحد يروج لهيج امور، وعلى الشرفاء المطالبة ومشاركة المقطع. في امان الله.